هذه القصيدة اسمها قصيدة التوبة للشاعر عليان بن مطلق المحمدي. يقول فيها: يا الله يا منشي صدوق المخيل، أنت الولي ما لي سواك ترجاه، تغفر ذنبي واجده مع جليله، عبدك فقير وهارب من خطاياه، يا الله تجعل نور عبدك دليله، للخير يا رب عن الشر تقداه، عقب الخطايا عادة النفس ذليله، تابت ونابت والولي تطلب رضاه، ما خاب عبد عارف انك وكيله، ان كان ما جنب عن الدرب ممشاه، لا شك يا رب يحمولي ثقيله، من الذنب وانت قادر الذنب تمحاه، يا رب عفوك والستر والجميله، في موقف ما به وسايط ولا جاه، الكل صامت ماش حيل يحيله، ينظر العمله والخطاب يتلقاه، متحير بين عدله وميله، والمسعد اللي جاه خطه بيمناه، مغفور ذنبه واجده مع قليله، ومكتوب صالح عمل ايام دنياه، غفر له اللي بد جيل تجيله، الواحد المعبود ياخذ بحسناه، من تاب ما يرضى عليه الفشيله، ان كان ما يرجي مولى غير مولاه ربه والمقدر يجيله، لو كان في حق عن الناس ملجاه، واللي جام في ظن النفس وقف رحيله، كفن وغطي واجتمع له دناياه، تكانفوه والكل منه يشيله، وصاحوا عياله يوم قفت مطاياه، ومن بعدهم صاحت عليها الحليله، تقول يا وجدي على زين لاماه، 4 شهور و10 تاخذ بديله، وتعيش مع غيره وتدله وتنساه، والياه بقبره عليها النثيله، وسط لحد ما فادها اللي تمناه، تقسموا ماله وخلوا عميله، والدين ما سدوه قالوا بلياه، عزتي لكم يا اهل النفوس البخيله، ما قدم المخلوق يوم الحشر يلقاه، يوم عسير كان ما تحتسيله، من كل عمل صالح النفس ترضاه، صوم وورع وزهد عن كل عيله، وصبر وإيمان على كل مداه. سلامتكم.